من ساحة اعتصام البصرة 2020 13/3، فريق شباب الوطن، وهنا مع الأخ أحمد مهلهل. حبيبي السلام عليكم. طبعا شباب حملة فريق شباب الوطن غدا أجمل، فريق تطوعي طبعا للحماية، انه نخدم العالم ونخدم المتظاهرين والمعتصمين، انه بالتعقيم تنظيف، واحنا خدام للشباب. غدا اجمل، غدا اجمل.